أنا دارس إنجليزية واصل للإعدادية، بس orange أحسها كلمة مرادفة لكلمة orange. orange يعني حسها كلمة من القانون. اخواتي، طبت اسواق الميكانيك في دمشق العاصمه، يعني شركة بيرويا اليوم عم تكفل لك الشغل، ومثل ما لك شايف مستمرين معكم دائما نصور هنيك. روحيك. تنزيل الميتورات بالاراضي. روحيك. روحيك، سلامات لكل شيء. سلامات. شركة صور هون. ميكانيكية. عندك هون سلامات. عم تهرب زيت، ونحن هذا الشيء ما بنريده لانه هذا بضرنا. اهدار اهدار، وعم تضر سيارتك. حس فيها، حس فيها، حس فيك ربنا. قرب لعندي روحي، طبت اسواق الميكانيك. تفضل لعندي شوي، بعد امرك. طلع روحي بس هيك، ايوه طلع بيرويا عنوان للثقة، والله عنوان للثقة. قوم فرجيهم شلون عنوان للثقة ابو. طلع والله عنوان للثقة. بيرويا رقم صعب واسم استثنائي، بتشرفونا. غير اسعارنا هالحديث مكفولة. غير هالحديث. أيوة. بنكفل لك الشغل، يعني غيرنا ناس ما بتكفل لك. لا لا لا، كل الناس خير وبركة وكل العالم بتكفل، بس نحن بتعرفوا انتم الامور، بنتشرف فيكم، بنكبر فيكم، كل الناس خير وبركة. نحن اتصل نصل، يعني في حال عندك ميتور رايح نص ساعة ورجعان، نحن بنرجع لك اياه، خلي لي اياك. بتشرفونا، اهلا وسهلا فيكم. استاذي معلمي تاج راسي، مشي حاله؟ مشي طلع، مشي حاله، طلع. الورق. صلاة على النبي. ازرق يعني صبي، ممتاز. الف مبروك، شايفين خير ان شاء الله، شرفتونا، اهلا وسهلا بالجميع.